للأهلي في منتصف الملعب. إبراهيم سويد بيلعبها أمامية إلى طلال المشعل. طلال بيلعبها، طلال خطيرة للأهلي والجول الثالث. الهدف الثالث إلى بوشعيب المباركي. الهدف الثالث بوشعيب المباركي في غفلة من دفاع الشباب. في غفلة من دفاع الشباب بيسجل بوشعيب المباركي الهدف الثالث للأهلي بتمريرة ذهبية من الذهبي طلال المشعل. هذا اللاعب الذي يجيد الكثير والكثير من الأمور الهجومية. هذا اللاعب طلال المشعل يعني صنع هدف طلال، وبوشعيب المباركي يرد الهدية بهدف ثالث للأهلي. هدف ثالث للأهلي. طلال المشعل شوف لعبها، وابو شعيب المباركي الهدف الثالث للأهلي. إذا الأهلي 3 الشباب لا شيء في دور الثمانية من كاس ولي العهد حفظه الله ورعاه في أقوى ثاني أقوى المسابقات المحلية. برحية اليمين يتخلص من يحيى جوشان. إلى فيصل العبيلي. الأهلي في منتصف الملعب. إبراهيم سويد بيلعبها أمامية إلى طلال المشعل. طلال بيلعبها، طلال خطيرة للأهلي والجول الثالث. الهدف الثالث إلى بوشعيب المباركي. الهدف الثالث بوشعيب المباركي في غفلة من دفاع الشباب. في غفلة من دفاع الشباب بيسجل بوشعيب المباركي الهدف الثالث للأهلي بتمريرة ذهبية من الذهبي طلال المشعل. هذا اللاعب الذي يجيد الكثير والكثير من الأمور الهجومية. هذا اللاعب طلال المشعل يعني صنع هدف طلال، وبوشعيب المباركي يرد الهدية بهدف ثالث للأهلي. هدف ثالث للأهلي. طلال المشعل شوف لعبها، وابو شعيب المباركي